والعمى طول عمري ما تفوتني فايتة، شلون ما حسبت حساب فيديو راس السنة؟ له يا حمود الخالد، له يا باطل. انتباه انتباه إلى جميع أفراد طاقم العمل، التوجه إلى غرفة الاجتماع بسرعة. علم. يا شباب الكل رايق؟ الكل وضعه تمام؟ اليوم ايش هي مناسبة؟ راس السنة. يا عارف راس السنة، اكيد مو راس العبد. الكاتب وين؟ عمو ابو مرته طلب منه حطب مشان شوي. ايوه. فراح يدور شجرة. يجيب شجر؟ شجرة كاملة. طبعا عمو ابو مرته. اليوم في عندنا مناسبة راس السنة، يعني المفروض لازم يكون عندنا فكرة ونصورها. يعني ايش رايك نحكي عن الدولة القديمة؟ لا، ما بدنا نفوت بسياسة ونحكي عن الدولة وغيره وغيره، ما بدنا نحكي بسياسة خالص. ايش نصور؟ ليش ما نطلع نسأل العالم مش قد جابوا الفواكه، مش قد جابوا الموالح، الألعاب النارية. يا شباب نحن مجالنا بال social media، مجالنا كله ضحك ومقالب وغيره وغيره. امشوا معي. مرحبا أصدقائي، أنا حمودي الخالد. اليوم نحن بأجواء سنة 2025 في رأس السنة. كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله سنة مليئة بالحب والفرح والحماس. اليوم نزلنا على الشارع وعملنا فقرات مسلية مع الناس، خلينا فئة من الشباب يعملوا مقالب مع أهاليهم، يدقوا على أبوهم أو أمهم، ونعمل طرائف بسيطة. وهلأ خلونا نشوف شو محضرين لكم، و let's go. مرحبا، كيفك؟ اهلا وسهلا. شو الاخبار؟ اهلا وسهلا. تعرفنا عن نفسك؟ ماجد احمد. اهلا وسهلا فيك اخ ماجد. تسلم. ماجد، بدنا نعمل مقلب ابوك او بامك. تمام. تمام؟ مين راح تدق على مين؟ ابوي. راح تدق على ابوك. تمام. بدنا ندق على ابوك وتقول له خسرت كل مصاري بسبب تمام. لعبه حجره ورقه مقص. تمام. كنت العب انا والشباب حجره ورقه مقص. تمام. وخسرت كل مصاري. تمام؟ وصار علي دين. تمام. تعال جيب لي مصاري مشان اكمل اللعبه واوفي الدين. تمام. تمام؟ تمام. يلا. الو. مرحبا بابا. هلا حبيبي، هلا يابا. شلونك؟ تلفون. والله الحمد لله. طلعنا انا واصدقائي ولعبنا حجره ورقه مقص، فما ظل عندي مصاري نهائيا. ايه. فخسرت شيء $300. خرج تجيب لي اياهم تجي؟ خسرت شنو يابا؟ $300. ايه وين شكاري؟ شلون شكارك؟ ياب. ب 60 جهنم، انا جهنم ان شاء الله. ايه هساي يقطعونا في مشانهم. يا ياب. يا صغير تلعب حجره ورقه. خسرت الشرط وبدي $300. شنو بدك؟ $300. تخسى والله تقعد على ذيلك. والله لو لك تموت هسه ياخذونك على المشافي، الله لا يوفقك ان شاء الله كذاب. انا قاتلنا الجوع ادور 300 دولار، والله لا جيت وتعال احلقك قدامهم واقول لهم خذوا بس 300 دولار. يقول مشان اكمل الخسة انت تسوى 300 دولار، تقدر اروح ادفع لك 300 دولار ولا نذل ولا عفن اخوانك ولا سرسري. فصل. ارجع دق له، ارجع دق له. ها باب. 60000 جهنم. يا باب. ان شاء الله اضربك باب سكر معالجك من يا باب. الله لا يوفقك. بدي اكمل اللعبة. ان شاء الله تسكر باب حلقك، كمل اللعبة ان شاء الله، كملت فوق راسك قاطره ما لها نمره، مشان ما حد ما اخذ وديك. الله لا طيب يوفقك. طيب يا باب، ليش انت بزماناتك بشبابك ما لعبتوا حجر ورقة مقص؟ تخسى كذاب، احنا لعبناك نلعبها على قلال وانا اظل زاد مثلك. شو كنتوا تلعبون؟ ساين كذاب. ايش كنتوا تلعبون؟ خسر. ايش كنتوا تلعبون ايام زمان؟ كنا نلعب على ناخذ كل واحد ناخذ قلال القشر، دائما صرت زلمة يعني. قولوا معك كاميرا خفيه. معك يا باب، صلي على النبي، معك كاميرا خفيه على الهواء مباشرة. خفيه ولا معك كاميرا جوية؟ الله لا يفك سالفة بيها دولار، لا تقرب حواليا. انت على الهواء مباشر. انت على الهواء مباشر مع اليوتيوبر حمودي الخالد. انا على الهواء شنو؟ انا يوتيوبر قناة حمودي الخالد. دخان. الله لا يوفقك ان شاء الله، لا انت ولا لعبك وانت بس. طفي طفي. والبهدل وياك عمو، يا عمو، يا عمو، معي انت، معك حمودي، معك حمودي الخالد. يابا معك حمودي الخالد رفيقه. منو حمود الخالد؟ واحد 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 منين؟ واحد من الناس. واحد من حياك الله يابا. حياك. انت على الهواء مباشر، كان معك كاميرا خفيه، حبينا نعمل فيك مقلب. على راسي يا عمو، انا حبينا نعمل فيك هيك مقلب بسيط هناك، بردت قلبك بابنك. والله حتى ربع ابني طلعوا ما يستحوني يسوون بي مقلب. لا انا مو ربيعة. انا YouTuber. شنو يا انت؟ YouTuber. YouTuber شنو يابا؟ يابا هذا يصور هيك مقالب ومقابلات مع الناس. هذا نفس هذول الكذابين اللي يطلعون بالشوارع. عمو عمو ابوس ايدك بس اسمع. يابا يابا دحق هيك معك كاميرا خفيه على التلفزيون انت. يابا انا بهالغرفه قاعد ما في غير عمتك، ما خوش عمتك قاعدة تصورني. سلم لي على عمتي وانتم مباشر على التلفزيون، تسمع صوتك بكره. شوف حالك قاعد تصورني مرتي. حبينا نمزح معاك والعام وانت بخير. خلاص. لا لا كان يمزح معاك، كان يمزح معاك هو. هلا جايب لك 200 300 دولار كمان معه. افرطها حجي، خلاص حجي افرطها. ما سواها، لا بالله خسر حياته ما سواها. على راسي، على راسي يا عمو. انا يابا انا هلا. الو. الو. ها امي كيفك؟ دمدوم هلا. هلا عيني هلا. ايش تعملي؟ قاعدة ايش تعمل؟ خسرت بلعبة حجرة ورقة مقص مصاري اللي عندي، وهلا كمان مديونة بمصاري. ايش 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 ايش؟ عم نلعب حجرة ورقة مقص انا ورفقاتي، تمام؟ خسرت كل مصاري. وش اللعبة الفاقطة هاي؟ استني شوي. بس استني شوي خليني اكمل. بس استني شوي. وما ضل عندي مصاري، المصاري اللي انا كنت شايلتهم ما ضل عندي منهم ولا. بلا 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 مستحة، بلا مستحة، قام تضحكين. حجرة ورقة، مو هاي لعبة الشيطان قلناها؟ بعتيني مصاري ما بعرف كيف شلون ما بعرف. وين انت باي، وين انت باي داهية وين؟ عند صديقتي. انا عند صديقتي، عند شهناز. والديمة ديمة بأحسن كذا ترجعين، مو مشكلة، هسه انا جاية. معاكي معاكي كاميرا خفية، عم امزح معك، هذا مقلب. انت تلعبي معي اللعبة الوسخة، انا مو مشان مصاري، بس قص وما اعرف ايش، ايش هاي المسخرة هاي ولي؟ فايخة ورايقة. هسه القتل انا الي مو الك، انت مالك شيء. يلا امي يعطيك العافية، يعطيك العافية. يلا باي امي.